السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي راكم؟ معايا لاباس، انا صافا الحمد لله. كيما راكم تشوفوا معايا جبتكم اليوم معايا في دختي باش نوري لكم لي بري تاع كوكيو. دونك كيما راكم تشوفوا انا كل خطره راني نجي نشوف لا نقصوا منهم، مي مالوغوزمون ما سولداوهمش. دونك راه كاين لو بروميير لو دوزيام لو تروازيام لو كاتريام ودروك خرجوا لو سانكيام وما نقصوش، ما داروش اون ريدكسيون ولا لي سولد في هاد لي كوكيو. دونك كيما راكم تشوفوا معايا لو بروميير il est à 179,99 وفيه 100 ريسيت، وهذا سي لو دوزيام. البنات هذا سي ان موديل ديكسبوزيسيون il est à 199,99 وقلعوا منه 5%. سي جوست باسكو سي لو موديل ديكسبو وفيه 150 ريسيت. وراه كاين في هاد لا كولور فيه لا دورور كيما راكم تشوفوا. دونك سي توجور لو دوزيام اللي خرجوه. وهنا البنات سي لو تروازيام فيه 180 ريسيت. وكما راكم تشوفوا معايا il est à 219,99. وبيان سور هذا الموديل اللي راه مهبلني باسكو كيما قلت لكم سيته عند ماما وعجبني بزاف. دونك هذا فيه 150 ريسيت و en plus يعطيكم جو كخوا لو ساك وميزان معاه و لو مول pour faire les gâteaux. Et il est à 299,99. دونك كيما راكم تشوفوا معايا انا قرحت قلت بالك غادي يسولدوهم على بها ما شريتهش، مي لا اوني على 3 ديمارك وما قلعوا منه والو. وهنا البنات جو كخوا سي لو 5e باردون il est à 349,99 دونك هنايا البنات كاين بزاف منكم اللي سقساوني على لي بري. ما كنتش عارفه لي بري انايا اكزاكت. قلت علاه لا ندي البنات في لو ماغازان داختي نوري لهم كاع لي موديل اللي كاين ولي بري هكا تشوفوا بعينيكم. هنا البنات بغيت نقول لكم بلي راه كاين 2 ans de garantie في لي كوكيو و en plus عندكم 10 ans de garantie de réparation. دونك لا خسر لكم تقدروا تعاودوا تجيبوه pendant 10 ans ويريباروه لكم sans problème. انا البنات راني نشري كاع لي زيليكتروميناجي تاوعي من داختي باسكو عندهم ان سيرفيس ابري فونت مطرطق. دونك البنات جو فو كونساي فيفمون داشتي لي زيليكتروميناجي تاعكم عند داختي. فوالا.
وهنا البنات مورا اللي رحت المغازان داختي فوت عند لو مغازان اكسيون باش نشوف شجبوا جديد من جديد. دونك لقيت عندهم هاد البروم بارفومي. سي لا دوزيام فوا البنات اللي راني نشريه، سي لا دوزيام بوتاي. هذا ريحته شابه بزاف. دونك انا نستعمله قبل ما كي ندير لا تواليت تاعي في الليل قبل ما نروح نرقد. بيان سور ما غاديش نديروا لي بارفان تاعكم غاليين. دونك هذا مليح اي عندها ان بري ريزونابل il est à 1 euro et quelques mais dépasseش les 2 euros. وبيان سور مورا اللي ندير لا ليتري الصباح تاعي نرشه هكا شويه في لو تكستيل. والبنات ما يطلقش ما يديرلكمش ليطاج. دونك نكونسييكم بيه. و en plus de ça le prix تاعه il est raisonnable. هذا الديو c'est la deuxième fois تاني اللي راني نشريه. franchement le prix تاعه raisonnable بزاف باسكو في لي زوت ماغازان تلقوه à peu près هكا في لي prix تاع 3 اورو و اكسيون نشري غير 1 اورو اي كلك. وشريت هذا البروتيج ولا ناب pour ma table parce que elle est en bois. donc شريته à 4 euros. دونك البنات انا هذه هي لا طابل تاعي اللي شريتها اللي اون بوا. و بيان سور هي اللي غادي نستعملوها pour les repas. دونك كيما انا عندي لي زونفون شريتها pour la protéger. و هاد لا فوي غيشتها تاني رفتها. شوفوا البنات دايرين لها حتى البروتيج من تحت باش ما تخرط لكمش ولا تجرح لكم لا طابل. جات شابه بزاف فوق لا طابل. دونك جات à peu près dans le thème تاع هاد لا طابل. البنات غادي نبارطاجي معكم لا روسيت كيما راكم تشوفوا تاع الحريره. هنا عندي 4 حبات طوماطيس، حبه بصله، الثوم، 2 حبات زروديه، حبه بطاطا وحبه صغيره تاع لفت. بيان سور هاد الحريره سي الحريره اورانيت. وكي دي حريره دي قصبر امبوسيبل ديروا الحريره بلا قصبر. البنات هنا عندي القصبر ونورمالمون كاين هكا الكرافس مي انا مالوغوزمون ما لقيتهش ما كانش عندي. دونك سي با غراف غادي نديرها غير بالقصبر. وكيما شفتوا معايا تشيشه مرمز. وهنايا لي زيبيس لو جانجومبر، الكرويه، لو بيمون دو، الملح، بوافغ نوار و راس الحانوت والكركمه. وبيان سور غادي ندير لها هذاك كوب اور. والحمص ما كانش عند كمل لي بلوتو كنت منفخاته في الفريغو مي سي با غراف غادي ندير هذا تاع ليدل. و اون كويير دو طوماط كونسونطري وغادي ندير شويه من هذاك السمن. هنا كيما راكم تشوفوا معايا ها هو اللحم تاني. دونك انا غادي نطيب هاد الحريره في مسيو كويزين. دونك اون بروميير غادي ندير هاد لي ليغوم. دونك طوماط، كاروت، البصله، ثوم، زروديه وحبه بطاطا وحبه صغيره تاع لفت. غادي نديرهم من تحت. وفوق هاد لي ليغوم غادي ندير هاد الباسوار اللي غادي ندير فيه القزبر واللحم باش هكا كي تطيب لي الحريره تاعي تجيني فاسيل باش نسيباري اللحم والقزبر.
وهنا كيما راكم تشوفوا معايا البنات زدت 1 لتر دو، لي زيبيس، مغرف تاع طوماط كونسونطري، وها هي دي الحريره تاعي طابت. دونك هنايا البنات غادي نسيباري اللحم والقزبر. بيان سور هذاك القزبر غادي نقلعه، واللحم غادي نفته باش نقيسه في الحريره كاع على فان. هذا البويون تاع الحريره البنات نورمالمون حنايا نقبضوا كسكاس وقدره، دونك البويون اون لو ريكوبير حتى في الكسكاس، ودوك لي ليغوم اون لي بريس مع ان كويير. مي انا ما غاديش نديرها، غادي نرحي كلش باش نخلي هذوك لي ليغوم ونستفاد منهم. هنا البنات كيما راكم تشوفوا معايا غسلت التشيشه تاعي وزدت لها البويون تاع الحريره، غادي نحلها هكا بلا كويير ومن بعد نزيدها في الحريره. ندير هاد لا ميثود باش بيان سور نحل باش ما تتكبدليش في البويون. دونك كيما راكم تشوفوا معايا ها هي التشيشه تاعي نحلت، غادي نقيسها ديريكتومون. وهنا البنات وجدت لي زانغريديون اللي غادي نخلط ندور بهم بلوطو الحريره تاعي. دوك كيما راكم تشوفوا درت مغرف تاع جانجومب، مغرف تاع كرويه، مغرف تاع طوماط كونسونطري، مغرف تاع فرينه، وقبضه هكا صغيره تاع قزبر، و هذاك لو كوب اور. هنا غادي ندير لهم غير هذاك لو بويون تاع الحريره ونميكسيهم بالميكسور وندور بهم الحريره تاعي. وانسويت كاع على فان ندير الحمص هذاك اللي وريته لكم في لوبو، هذاك راه ديجا طايب، دونك سي بور سا ما درتهش في الديبي. غادي نديره هو واللحم في هذاك لو باسوار ونخلي الحريره تاعي تتجمر شويه. و هذه هي الحريره تاعي كما راكم تشوفوا، هذه هي الطريقه اللي ندير بها انا الحريره، تجي بنينه بزاف وما تديليش الوقت بزاف، سهله فوالا. دونك البنات انا جنب بيان هاد الحريره باسكو فيها با مال دو ليغوم. دونك كيما راكم تشوفوا معايا البنات هذه هي الحريره. كيما راكم تشوفوا انا زدت لها شويه سيترون سور لو كوتي ودرت لها شويه قزبر من الفوق. دونك كيما راكم تشوفوا معايا راه فيها الحمص لا فيوند، حريره بنينه بزاف. وبيان سور مع هاد الحريره درت ان غراتان دوفينوا. دونك البنات جيسبر هاد لا فيديو عجبتكم. لا عجبتكم ما تنسوش دو فوز ابوني، دو بارطاجي افيك فوز امي، دو لايكي.
je vous fais plein de gros bisous et à la prochaine. Merci.